السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم نے کھڑی حرکات کے ساتھ ورڈز بنانے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابا، اتا، سجا، اوحا، فہدا، جرى، تجزى، عسى، يخشى، عصى، يرضى، طه، لظى، يسعى، يطغى، يخفى، يبقى، أبكى، قلى، رمى، أدنى، أحوى، أدهى، رأى، يحيى، آشات، آلاف، فيه، بعده، رسله، عمله، بطنه، آياته، قيله، قلبه، هذه، خلاله، ثمره، بعبده، يحيي، يستحجي، وجهه، برقه، إيلافهم، فله، رزقه، خلقه، فصاله، ختامه، نعمه، ورثه، صدره، كتابه، أطعمه، سبحانه، قومه، قبضته، وريا، داود، عمله، يلوون، يستوون،